في علاقة جدا وطيدة بين تشوهات الوجه والفكين ومجرى التنفس. في حالات لما يكون عندي تراجع بالفك العلوي أو الفك السفلي، أحيانا يكون نقص الأكسجين الواصل للجسم، وبالتالي شعور المريض بالتعب والإرهاق. كذلك الشخير، بعض الأنسجة الرخوة تضيق في مجرى التنفس نتيجة هذه التشوهات فيحدث الشخير. ننصح بمراجعة طبيب الوجه والفكين وطبيب التقويم لعمل التقويم الجراحي، ومن ثم تصحيح هذه التشوهات عن طريق عملية يقوم بها طبيب الوجه والفكين. وشكرا.